السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير كما العاده. اليوم جيتكم فيديو جديد كما كتشوفوا معايا. غاديين كنا جالسين ما علينا ما بينا غاديين نتغداو عند اختي حتى قررنا نمشيو للغابه ديال الرميلات اللي في طنجة. كاين اللي كيعرفها وكاين اللي ما كيعرفهاش. بالنسبه اللي كيعرفها راه عارفه شحال زوينه ومريحه بزاف، وبالنسبه اللي ما كيعرفهاش وهذه هي الفرصه باش يتعرف عليها اكثر. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. خليكم معايا حتى تشاهدوا الفيديو من الاول للاخر وان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. كما قلت لكم كنا جالسين عيطت علينا اختي نتغدى معاها وفي الاخر مع الحراره نتوما عارفين الجو سخون شويه، هزينا القصعه ديالنا ديال الكسكسو دينا معانا وغادي نرمينا نتغداو ودوزنا واحد النهار زوين بزاف صراحه. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم كما قلت لكم. وانتم غادي تشوفوا معايا الجو كيفاش داير صراحه. الدنيا عامره وكل شيء خارج وخرجوا وليداتهم كيلعبوا فرحانين. نتوما عارفين الجو سخون تما مع الطبيعه والشجيرات الهواء مبرد زوين. وهانتوما معايا خليكم مع الفيديو تشوفوا الفيديو من اول لاخر ان شاء الله، واكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم. ونتمنى اللي ما عمره ما جا مدينة طنجة يجي يزورها، راه مدينة جميلة بزاف وفيها ما يتشاف. وكما كتشوفوا الانسان يفرح وليداتو بشي حاجه يعني قليله ولا بسيطه ولا اي حاجه، المهم انه ما ينساهمش ويفرحهم مرة يخرجهم يبدلوا الروتين ديال الدار ويبدلوا الجو ويتعلموا ينسجموا مع الناس ومع الوليدات. ومع هذا احسن حاجه هي انك تربي وليداتك انسجام. اما داك العزله كاين اللي كيبقى عازل وليداتو ما كيخرجوهم ما حتى شي حاجه كيخليهم غير في الدار، ديك راه يعني كترجع من بعد بالندامه، ويعني الندامه ما كتنفعش من بعد، ما كتنفعش الندامه. والحمد لله على كل حال. كل واحد عنده العقل ديالو باش كيفكر، كل واحد عنده يعني الضمير ديالو، يعني نتمنى نوظفوه في شي حاجه اللي هي مزيانه ومهمه وما ترجعش علينا الندامه من بعد. وهانتوما معايا خليكم مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. كما شفتوا معايا راح وصلنا للغابه ديال الرميلات. هذه هي الغابه صراحه حنا مكندخلوش من الباب ديالها، كتكون شويه بعيده على الكراسه وداكشي، كندخلو من اللور. كما كتشوفوا كنباركيو الطوموبيل غير هنايا وكندخلو من هنا. كاينين طويلات بالكراسه يعني غابه مقومه تبارك الله، وكتطلعنا البحر وفيها الهواء نقي زوينه. وكنتمنى اي واحد يجي لها ويزورها ويشوف بزاف ديال الحوايج اللي غادي تكتشفوهم معايا اليوم ان شاء الله. خليكم معايا. وهذه هي الغابه كما كتشوفوا حنا هزينا القصعه ديالنا جايين باش نتغداو. ايوا نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا يا ربي. ما تمشيو فين، خليكم معايا. وهادو هنايا كاينين معدات رياضيه اللي كيبغي يدير الرياضه يجيب وليداتو يلعب شويه، يعني راه كلشي متوفر كما كتشوفوا. صافي هنايا غادي نمشيو غادي نشوفوا شي طبيله غادي نجلسوا فيها. يعني كل واحد وشنو كيجيب، كاين اللي كيجيب الفطور ويجي، كاين اللي كيجيب الغدا، كاين اللي كيجيب الكوتي على حساب اللي عنده شي حفله بغا يديرها تما، يعني كيديروا هكا عيد ميلاد ولا اي حاجه. كما شفتوا معايا هذه هي القصعه ديالنا ديال السكسو بالتفايه. الصراحه مشاهدكم فيها زوينه تبارك الله.
الله يعطيها الصحة من هذا الفيديو هذا. وصافي وبصحة والراحة للجميع. وشكرا لكم بزاف للدعم ديالكم، التتبع ديالكم ليا. وهذا المنظر هذا كما كتشوفوا حنا جالسين قرابين على البحر والشجرات والطيور كيغنيو لينا، وكل شي زوين ما شاء الله يا ربي. الله يدومها ساعة يا ربي. وانتم كتشوفوا شجرات، الطبيعة خلابة رائعة، طبيعة زوينة بزاف، والوليدات كيلعبوا فرحانين ما شاء الله. الله يخلينا ويخليكم دايما فرحانين يا ربي. كما كتشوفوا هذه هي الغابة ديال الرميلات. نتمنى ان شاء الله اللي مازال ما جاش زارها يجي يزورها، راه ما غاديش يندم، راها واعره الصراحه، فيها ميتاف بزاف زوينه. صافي هنايا غادي نبقاو جالسين شويه كنرتاحوا يعني من بعد الغدا. صافي وغادي نمشيو نتمشاو. كما كتشوفوا كاينين مراحيض، كاين كل شيء موجود الحمد لله، يعني كل شيء متوفر ولله الحمد. يعني الانسان خصو غير يخرج، غير يبدل الجو، ما يبقاش جالس غير في الدار. كما كتشوفوا هذه هي الدخله ديال الغابه. كاين اللي كيبيع العصير ديال البرتقال، كل واحد شنو تيدير يعني كيسترزقوا الله يكمل عليهم يا ربي. وصافي هانتوما كتشوفوا معايا غادي نمشيو ندير واحد الجولة في الغابة، وهانتوما معايا تشوفوا المناظر وتشوفوا الأجواء كيفاش دايرة. الناس كلها تبارك الله خارجة تفوج، ما عندها علاش غادي تبقى في الدار والحرارة. كما كتشوفوا هنايا دايرين هاد الرجال بالحديد، يعني دايرين داكشي زوين. كما كتشوفوا داك ديال الطويرين دايرينهم نتوما بحال السنيطقات في الشجر. يعني كاين ما يتشاف الحمد لله، كاين ما يدار. وانتم معايا غادي تشوفوا معايا واحد القصر عاوتاني مبني هنايا كبير، غادي نعاود لكم قصته ان شاء الله. وهنايا كما كتشوفوا هذا يعني كل شجرة كيديروا الاسم ديالها حداها. ويعني كتكتشف بزاف، كتكتشف الشجر، كتكتشف النباتات اللي كاينين، كتكتشف اي حاجه عليها، كتقرا عليها وكتستافد منها. ونتمنى ان شاء الله تستافدوا معايا كاملين يا ربي، وان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا وما يكونش ممل عندكم. وان شاء الله باقي تكتشفوا بزاف ديال الحوايج، وكما اكتشفتهم انا اول مره، وعاود جيت ليهم باش نعاود تستافدوا معايا نتوما اللي مازال ما عمره ما جا، ما عمره ما شاف هاد البليصه هادي. وربي خلقنا في هاد الدنيا باش نتمتعوا بها، وعطانا هادشي هذا باش نتمتعوا به ونعرفوا بقيمته ونقدروه. اي حاجه خصنا نقدروها اللي عطاها لنا الله سبحانه وتعالى. كما كتشوفوا معايا الطبيعة هذه خصنا نستافدوا منها، خصنا نستنشقوا الهواء اللي نقي، خصنا نتحركوا شوية، نديروا شوية ديال الرياضة. يعني إنسان ما خلقوا ربي في هذه الحياة إلا هو باش يدير شي حاجة زوينة في حياته، ما يبقاش غير يسد عليه وجالس. والحمد لله على كل حال. وهانتوما معايا كما شفتوا معايا احنا وصلنا لحد القصر. يعني هذا القصر هو اللي كاين هنا في غابة ديال الرميلات، ومعروف وعنده قصة. القصة ديالو غادي نعاودها لكم ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا راه الناس كلها داخله وكتصور فيه، ويعني وكل واحد كيكتشف يعني كيفاش هاد الشيء هذا، كيفاش هاد القصر تبنى هنايا. يعني كل شيء باغي يستافد كما استفدنا حنا، يستافدوا هما وتستافدوا حتى نتوما اللي مازال عمركم ما جيتوا ليها. ونتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو خفيف وظريف عليكم وين الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي. وكما كتشوفوا هذا هو القصر ديال واحد الامريكي سمي بير دي كاريس. هذا تراث تاريخي لمدينة طنجة.
صراحة هاد القصر موجود داخل هاد المنتزه الرميلات، بناه هاد الأمريكي هاد بيرديكاريس في سنة 1887. وكانت الزوجة ديالو مريضة واقترحوا عليه هاد الموقع الطبيعي باش يساعدها باش تبرى وتولي صحتها مزيان. بنى هاد المنزل، فتح فيه بزاف ديال الطرقان لتمكين الزوجة ديالو من التنزه في هذا الفضاء الجميل. واللي كنلاحظوا بزاف بان الطرقان كاملين كيأديو لهذا القصر هذا، بمعنى يعني واخا تخرج الزوجه ديالو لهذا المنتزه فين ما مشات غادي تولي يعني لنفس النقطه اللي خرجت منها، هو القصر. وصراحه منظر رائع ما شاء الله. الصراحة ديال الله ملي كتبقى تمشى في هاد المناظر هادو وهاد الشي يعني وهاد الطبيعة الخلابة، كتحس براسك عاد خلقتي من جديد، كتحس براسك مزيان، الصحة ديالك مزيان، كتستنشق الهواء النقي، يعني كتحس براسك زعما مزيان. الحمد لله، والحمد لله على كل حاجة عطاها لنا الله ونستمتع بها، الحمد لله عليها. وشكرا لكم بزاف للدعم ديالكم والتتبع ديالكم ليا. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو خليو لي لايك وشي تعليق زوين بحالكم. وما تنساونيش اللي مازال ما مشتركش ينزل يشترك في القناه. ومرحبا بكم الناس الجداد، ومرحبا حتى بالناس القدام اللي دائما متبعيني ومسانديني. كنقول لكم الله يخطيكم عليا، وشكرا لكم بزاف. كما كنقول لكم دائما ما تنساونيش من اللايكات، وما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينه. وهذا البنات راه فضلا منكم وليس امرا. ونتمنى ان شاء الله يكون فيديو زوين وممتع لكم ولعائلتكم ولوليداتكم. واللي شاف هذا الفيديو يقدر يبارطاجيه مع العائله ديالو وحبابو وصحابو باش يشوفوا تاهما هاد الفيديو هذا. الا عجبكم بطبيعه الحال كما كتشوفوا يعني غابه مقومه، يعني تجيبوا غير الماكله ديالكم، بغيتو طيبوا طويجين، بغيتو ديروا الشوا، بغيتو ديروا اي حاجه، راه كاين البلاصه ديالها. كما كتشوفوا الطبيلات بالكراسه ديالهم، يعني الا بغيتي تجيبوا غير هكا بلاستيكه تفرجوها فوق ديك الطبيله وتاكلوا عليها، راه منظر زوين بزاف. وكاينه البلاصه فين تيشويو عاوتاني كما كتشوفوها هي، يعني كتجيب غير الفاخر ديالك تشعل فيه، ولا العويدات راهم موجودين، يعني بغيتي تشوي بغيتي طيب طبيجين اي حاجه كما قلت لكم. وهنايا كنكون وصلت معكم لاخر الفيديو. نتمنى ان شاء الله يكون خفيف وظريف عليكم، ما نكونش ثقلت عليكم بزاف. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. وهنايا كنقول لكم تهلاو في راسكم، الى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله. خليتكم على خير.